L'encadrement كان من عند الشيف ايهاب اللي بحر في الطبخ، تعلمت منه بزاف حوايج صراحه. واو. Oui. اي تضحك. دوك تزعف سميه، دوك تزعف. تزعف سميه. Oui. تزعفي زعما. لا لا. اه ما شاء الله يعني. الله يبارك. هشام. ابهرت انا يا هشام. ابهرتنا يا هشام، الله يبارك يعني. تحفه. متحوفه، طبسي. مشروح. مشروح نظيف، عندك ال coulis هذاك جاي من تحت، الله يبارك. خفيف، oui. Un petit carré هكذايا. بصح نعلن على الفائز هو هشام، مبروك عليك. مبروك عليك هشام. الصحن تاعو كان عالمي، نقدروا نحطوه تانيك في اكبر مطعم فاخر بدون مجامله.